كثير الكاميرا عنا شو. بزعل منك وبراضيك، بزعل منك ما بلاقيك، بصح بتعب أنا وأنت بترتاح وبتنام. ايوه. لا ما خلص. ايوه الحنون. ولا قصدي عليها. خدشبه اسمها، عراقية لا؟ عراقي مين؟ فخيت. بتلعب بوكس ايه بس بطلع بعد فخ الطبلات. ايوه حنان. مش مبسوطة العالم. برني قلبها. هو على هد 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 سرعة. حنان يلا لحظة. شرارة. شو قالت؟ ايقاع. قابلت انا مايا. جد في موزع صاحبي بعرفه كثير موزعها. استاذ القائد الكبير. هذه قديمة أغنية؟ لا مش ألبوم جديد. طيب حنان برافو. برافو. غنيتي حلو. برافو عن جد. بغض النظر ليك هيك ألبوم. جايك بغض جايك النظر شو؟ بغض النظر، بغض النظر عن ال شو كنت بدي لك انا؟ في جملة عملتيها، جملة غربية اكيد انطلبت منك، عملتيها غلط صح؟ عملتي شوية ضربة بلوز هيك بس يعني soul اكثر مش بلوز، بس ما زبطت معك. بينتي لي انا قلت لك في تركيز اكثر، في تركيز اكثر وجديه منك. برافو. انا بدي اعطيك شوية credit، يعني credit ما بدي. برافو لحنان، بس كان في شوية over acting. كنت بعرف رح. ما اذا محمسه مبسوطة بالاغنيه لانه انا موزعها، ما بعرف. لا مبسوطة محل مايا. ايه اكيد مبسوطة لاني عم غني مع مايا، صح؟ شو؟ مبسوطة لاني عم غني كثير معها. اكيد اكيد مايا شخص مهضوم، بس انا عم بقول انت كيف يعني كنت شوي over acting، يعني حركات وجهك و body language تبعك في شوية grimaces زيادة عن اللزوم. حلو الانسان يكون على طبيعته يا حنان، يعني العالم بتحبه اكثر على طبيعته. انت انا عارف انه انت بدك جربي تفوتي بالغنيه تفرجي انك مرتاحة، وهذا ال over acting خليكي، خلينا نحس انك عم شوي عم تزيديه على المسرح، بس من ناحية ال présence عم بحكي. غير هيك مغناكي كان كثير منيح للي انت بتعمليه صراحة. انت هلا بلشت تغني، انا في رايي هلا تكون يعني الحلقة الاولى لك حنان بستار أكاديمي. لا ليه لا؟ لا شو حلو يعني. هلا انت عندك هلا عندك بعد عندك 14 prime. هلا عم تتقدمي باصعب مرحلة حنان، شو عم قوم بوسه، قوم. قد يا ويلي شو ما بتحمل عزيمة. يلا بس بدك تطجني اول ما اوصل. لا لا مش حاطج لك شيء خيي، حبوا بعضكم بالعكس، انا make love not war خيي. طيب وك ك présence يعني كان قلت لك لا غنيتي حلو للي بتعمليه انت اصلا للتفظيع اللي بتفظعيه انت، المغنى كان عن جد فظيع. لا مش انه حنان بس انت غنيتي اليوم، بس انه ادائي على المسرح كيف كان؟ شو عم تاخذي مني كان هذه الكلمة، انت اليوم غنيتي يعني مش حنان بنعرفها، برجع بقول لك اليوم بالنسبة لي انت épisode 1، انا بالنسبة لي هي مشتركة بتكون هيك اول مرحلة مش باخر مرحلة، هي المشتركة لازم تكون هي تغني باول مراحل، بالمراحل طيب الجاية بالمدرسة يعني بالاكاديميه لازم تكون اقوى من هيك. مش عم بفهم. ما عم تفهم انه هلا عم تقدمت، بس غنيكي منيح لحنان اللي قبل over acting على المسرح، يعني ال body language، حركات وجهك وجريماسك over acting، ما بدنا اياها هالقد، بدنا اكثر طبيعية، انت طبيعية العالم بتحبك، اذا كنت مصطنعه العالم تقفرك دغري، صار العالم مش مصطنعه وحياه الله مصطنعه over acting، ما تقول مصطنعه، over acting. okay.